الرجاء ممنوع التدخين وشكرا. يابا مش قادرة محطة بتمي، dose النيكوتين عم ينقص بدمي، جاذب مغناطيس عم يشد أعصابي، لمجد سيجارة لو شحادة من أصحابي، بتنادي على السيجارة وشو أضرارها مطبوعة بخط صغير تحذير من الوزارة، دخن وبعرف السيجارة شو بتضرني، دكتور دافق بوجهي لما تكون عم بتحاضرني، ما تكبر الراشدة مش ناقصني إحباط، جهز لي صمام لقلبي احتياط، مجا مجا ولع سيجارة واثنين، مجا مجا ولع لتغرق بالإدمان، كل ما عوزة خيي يلا فز عالدكان، ما معي مصاري عالدفتر سجل دين، مجا مجا ولع سيجارة واثنين، مجا مجا ولع تتغرق بالإدمان، كل ما عوزة خيي يلا فز عالدكان، ما معي مصاري عالدفتر سجل دين. بكير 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 لما اوعى طيبة عالصبحية، بسرعة وعي بيي دغري بالكلسات مخفية، 20 سيجارة سمير بالتابوت، لو أعرف شو أسرارها وكيف بتغريني تموت، عنكبوت مربط بحالة الإدمان، مكلون ب2000 حق علبة دخان. ايه مجا بكير بكير لما اوعى طيبة عالصبحية، أهلين. مجا مجا ولع سيجارة واثنين، مجا مجا ولع تتغرق بالإدمان. ممنوعة تحت السن بس شوفها بحن، ايه ممنوعة تحت السن بس شوفها بحن، صارت عادة تجاجل بين أصحابي، بس تعبوا الريحة بشعري وبتيابي، منصدم بالواقع قول لحالي، بس ارجع على البيت كيف من أهلي بدي خبي حالي. ايه حياة حياة حلوة وما بعرف شو فيها، بدي أعيشها بجمالها ولا أطفيها.